J'espère que vous allez bien, comme toujours, sorcier des coms, à la welcome, j'espère que راكم bien. L'essentiel اليوم غادي ندير une révision على premier principe de la thermodynamique. غادي نخلي لكم لانستا تاعي باش اذا واحد عنده دي كيسيون، اذا واحد ما فهمش quelque chose اي حاجه ولا سقسيني، جو ريبون ا فو ميساج. الحاجه اللي نعرف نديرها ولا نعرف نقولها راني نقولها. بون كالوريمتر شي يدير كالوريمتر واش يدير؟ خاصنا نعرفوا عليه واحد المعلومه اللي هي تقدروا تكتبوا زعما في ورقه ولا عندنا لا كالوريمتري، معناتها الدراسه في الكالوريمتر واش دير. لا كالوريمتري واش معناها؟ هي قياس، هي عباره عن قياس تغيرات في هذه لا تhermodynamique تاعنا. بون حنايا فاش ندرسو احنا نعرفوا بلي عندنا ان سيستم فيرمي، سيستم اوفر، سيستم ايزولي. كاين زوج ما نحوسوش عليهم، ما نحوسوش نفهموا واش هما. خاصنا نعرفوا بلي توجور الدراسه تاعنا توجور لو كالوريمتر هو عباره على سيستم ايزولي. وبما انه راكم متبعين معايا لا كونتيتي تشالور كاع، غادي ننقز لواحد الحاجه. سيستم ايزولي واش معناتها؟ من سيستم ايزولي خاصنا نعرفوا هاد الكلمه، خاص كي نسمعوا معاها كلمه ترانسفورماسيون ادياباتيك. اللي ما تفرجوش فيديو دوك نحطها لكم. ادياباتيك كي تسمعوا سيستم، كي تسمعوا كالوريمتر، عرفوا باللي كاين ان سيستم ايزولي، كاين اون ترانسفورماسيون ادياباتيك. واش معنى ترانسفورماسيون ادياباتيك؟ معناتها لا سوم de la quantité de chaleur initiale est nulle égale à 0. وبهذه الواش نقدروا نتوصلوا ليسونسي تفهموا. بهذه غادي نكثر لكم الالوان هاد الخطره ان شاء الله يا ربي غير تفهموا. بون من هذه واش نتوصلوا لعباره انه عندنا دو كور نديروهم في لو كالوريمتر. دوك نرسم لكم الكالوريمتر كيفاش يجي. عندنا دو كور درناهم كي يتحقق لنا تاع اون ترانسفورماسيون ادياباتيك ايغال 0. ça veut dire عندنا la masse تاع لو كور A fois la capacité calorifique de corps A fois T équivalent moins TA égale الحبوبة تاع صوالح لو كور بي. خاص هذيك شغل تكون حاجه تلقائيه تفهموها في راسكم. كي نسمعوا رانا في لا تhermodynamique، رانا نديرو تجربه في لو كالوريمتر، تلقائيا رانا في لو سيستم ايزولي. دونك رانا عندنا اون ترانسفورماسيون ادياباتيك اللي كيما نقولوا ليسونسيال، اللي هي معناها مجموع كونتيتي تشالور، كميه الحراره يساوي صفر. ومنه نستنتجوا هاد العباره. وهاد العباره فاش نسحقوها؟ عاده كي يعطونا تمرين فاش نسحقوا هاد العباره. هذه واش معناها؟ هذه كيو ا وهذه كيو بي، ياك اللي حنايا مداريش نديرو كيو 1 بلس كيو 2 ايغال 0. دونك هذه كيو 1 بصح هذه ما نقدرش نكونوا في لو كالوريمتر كم معايا. مي هنايا رانا نديرو
كي نكونوا في الكالوريمتر عندنا هذا الحال. وهذه الواش نسحقوها عاده يعطونا واحد السؤال اللي هو حسبوا لنا لا كونتيتي، حسبوا لا تمبيراتور ديكيليبر ولا لا تمبيراتور فينال، اللي هي نوصلوا القانون النهائي اللي لازم نعقلوه. القانون النهائي واش يقول؟ تما هنا غادي نشرو ام ا تي ايكيفالون موان ام ا تي ا بلس هذه. المهم كي غادي نشرو ونجبدو تي ايكيفالون على جنب غادي تخرج لنا هاد العباره اللي خصنا نعرفوها، تي ايكيفالون ولا تي فينال. علاش تي فينال ولا تي ايكيفالون؟ باسكو نديرو باغ الماء حامي ونزيدو له الماء بارد، غادي في النهايه غادي الحامي يدي من البروده تاع البارد والبارد يدي من الحمان تاع داك الحامي. تما غادي يولو كيف يولو منسجمين، يولي عندنا ان سيستم هوموجين. تما في النهايه عاد وصلنا لهذاك التوازن. تما قادر نقولوا لها تي فينال ولا تي ايكيليبر. كاين اللي يقولوا لها ديريكت تي فينال ديكيليبر. ليسونسيال تساوينا لا ماس دو كور ا فلا شالور سبيسيفيك ولا لا شالور سبيسيفيك دو كور ا فوا température تاع عاود توا لو بي sur MA CA plus MB CB. هذه هي اللي نتوصلوا لها. وكما نقولوا في الحاله العامه اون جينيرال خاصنا نعرفوا هذه، خاصنا نكتبوها اون جينيرال باسكو قادر نخلطوا جوج شحال من حاجه في هذاك الكالوريمتر تاعنا. ثم عندنا تي équilibre هي la somme des masses initiales fois les chaleurs spécifiques initiales fois sur شنو واش نعاود الهضره عييت. ثم كون عندنا A C B ليسونسيال على حسب لي كور اللي عندنا زوج عندنا ثلاثه نديروهم مجموع تاعهم. هنا ثاني مجموع، هذه خاص نعرفوها ثاني. بون ما غاديش نطول في هذه. بون هذه راها باينه. حاجه اللي غادي نروح لها، غادي نروح لي زونيتي تاع لا لوا دي غاز بارفي اللي هي بي في ان ار تي. الحاجه الاولى نكتبوها عندنا بي في ان ار تي. كل وحده واش معناها خاص ديروها كمخططات عندكم. بريسيون فوليوم nombre de moles la constante هذه سي اس تي باش ما نقولش عندها constante de gaz parfait température. كل وحده غادي نكتب الوحدات تاعها باش نتوما تكتبوهم عندكم وتعقلوا عليهم. بون هاد السؤال هنا موجودكم تعرفون مي معليش سي اون ريفيزيون. بالك واحد ديجا ثاني يعرفهم يبغي يعاود يريفيزي. عندنا بي اللي هي قلنا بريسيون عندها لاتموسفير. كتبوهم هكا عندكم. عندنا 1 اتموسفير هو 1.03 في 10 أس 15 باسكال. وعندنا 1 اتموسفير توجور نديرو مقارنة بالاتموسفير. 1 اتموسفير هي دوك نفهمكم حاجه، هي 0.98 بار. وكاين في واحد المراجع اللي يقولوا واحد قريب على واحد، تما قريب 1 بار. كاين اللي يقول لك 1 اتموسفير هي 1 بار، ولكن هي بالتقريب. عندنا ثاني طور
اللي ما تستعملش بزاف ولكن غادي نكتبها تحسيش. ان طور هي نو ما كاش في المنهاج ولكن هي وحده موجوده ما قادر يخلوك بها نورمال. هي 133.322 باسكال. هذه لا بريسيون. عندنا ابري سا عندنا لو فوليوم. الفوليوم سهل نعرفوه نورمالمون ما هي ما تسوي ميتو. عندنا الفوليوم عندنا 1 لتر هو 10 puissance moins 3 متر كوب. باش تعرفوا صبروا باش حاجه تسمى عندنا اتموسفير في الباسكال عن لا بريسيون عندنا اتموسفير باسكال بار. هذه طور ماشي نعدها. في لو فوليوم عندنا لتر ومتر كوب. ابري سا عندنا ان في عندها حاجه وحده اللي هي مول عندها وحده. ابري عندنا الار عندها 3 وحدات تما غادي ندير تي قبله تي. عندنا فيه تي اون كلفن هو تي اون دوغري سلسيوس. نورمالمون هاد الدويره تجي لداخل ولكن انا سوسي بلس 273 تما كي يعطوها لك اون سلسيوس زيد لها 273 توصل ليها الكلفن. حنا نسحقوها اون ماجوريتي دو طون بالكلفن. تما لو نومبر دو مول عندها غير لو مول. لا تمبيراتور عندها كلفن و دوغري سلسيوس. دروك نروحو للار لا كونستانت دي غاز بارفي. عندها وحده زوج ثلاثة وراني داير عليها الفيديو كيفاش نعرفوا اي وحده نستخدموها. دونك اللي ما شافهاش يشوفها على بالي بلي غادي يستفاد باسكو بزاف فهموا بها ليسونسيال. attends une minute. كنت في لا كونستانت دي غاز بارفي. عندنا الاولى هي لتر اتموسفير مول موان 1 كلفن موان 1. كي نديرو هاد الوحده نستخدمو 0.082. كي تكون عندنا الوحده تاع جول فوا مول موان 1 كلفن موان 1 نستخدمو تاع 831. ودي فوا قليل وين نستخدموها ولكن هي موجوده بصح كاينه في هذه كاينه في البرنامج مش كيما تاع الطول كاينه في البرنامج. عندنا كالوري مول موان 1 كلفن موان 1. هنايا عندنا 2 كالوري. نهار اللي نسحقوها بالكالوري نهار اللي نسحقوها بالجول نهار اللي نسحقوها بلتر اتموسفير. خاص حاجه نعرفوها هنايا في هذه عندنا 1 كالوري هي 4.18 جول. تسمى كنت تسمى قادر نحسبو بي ولا حاجه بهذه قسموها على 4.18 نلقوها بالكالوري. مش عارفه قادر يقول لك جو سي با ليسونسيال هذه تحقوها مانيش عارفه دروك ما جات في راسي اوكان اكزامبل باش نقولها لكم مي كاينه مضاري نطيح في ديكا وين نستحق هذه المعلومه باش نحول من جول للكالوري